صباح النور خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله، نعست مزيان، ارتحيت مزيان. اليوم ان شاء الله غدوزوا معايا واحد النهار ولا في الاحلام. بعدا اول حاجة انا كندوي معكم من شوفوا النظرة ديالي علاياش، واو، جنة فوق الارض، ما شاء الله، الحمد لله والشكر لله. يا سيدي ربي الحبيب اللي خليتيني نشوف هاد المناظر الرائعة قدام عويناتي، راه ما يمكنش واحد الراحة كيفاش دايره. المهم كبيدات ديالي، اول حاجة غنبداو بها هاد الصباح هذا هي غادي نلعبوا des challenges. راه هما l'équipe يبانوا لكم الهيها كيتسناو. المهم كنتسناو بعضياتنا نكملوا et cetera. بدلت انا، لبست هاد اللبسه هادي. دابا غادي نلعبوا واحد challenge. challenge غادي نوري لكم منه لقطات، mais challenge كامل غادي تفرجوا فيه في la page ديال تايلاند جيم. OK كبيدات ديالي، من موراها ان شاء الله غادي نمشيو لاوتيل، نبدلوا، نلبس ال outfit ديالي الزويون، وغادي نمشيو نتساراو في واحد الجو، نركبوا داك ال bateau ونبقاو ندخلوا لداخل. المهم فهمتوني شنو غادي نديرو. نتوما غير خليكم معايا، غادي نصور لكم كلشي ان شاء الله. مريومه الغزاله، hi مروان. غنبداو دابا ال challenge. ال challenge ديال اليوم غيكون عندنا جوج ديال les challenges. ال challenge الاول غادي نبداو من هنايا، عندنا جوج stands هنايا، غادي نختاروا l'équipe الاولى اللي غادا تلعب. غادي تاخذ هاد جوج stands صغار، تمشي تعمر من البحر، تمشي تعمر لينا هذا. OK، challenge واعر. وغادي نشوفوا شكون l'équipe اللي عمرات بالزربه. OK. شكون اللي جابت الوقت قصير باش انها تعمر هاد جوج stands. OK، هذا ال challenge الاول. ال challenge الثاني غادي يخرجوا جوج خاصنا نعمرو سطوله من البحر. تعمروا بشوية الزربه. OK، ال challenge الثاني غناخذوا هذوك les kayaks، ياك؟ كل équipe غيكون عندها جوج ديال les kayaks. غتدخل، انا غندخل بواحد الكاياك تما، خصها تدخل توصل عندي والدوره ترجع. الناس اللي كيعرفوا يديروا الكاياك حاولوا تدخلوا نتوما الاولين، الناس اللي كيعرفوا يعوموا حتى هما. Allez, ouais. هاتم هاتم هاتم. ال challenge الاول لعبت فيه، ولكن ال challenge الثاني ما نقدرش parce que كيدخلوا بال bateau لداخل البحر، انا ما كنعرفش نعوم، نخاف نطيح ولا شي حاجة تما. بقيت اللهم نجلس ونتفرج مع المتفرجين. ايوا يا المشاهدين، اش غنقول لكم؟ زاهيه القضيه. راسكم علينا، زوين هادشي والله الا، الف مرحبا. شوفوا بك. فؤاد البارح شنو دار، دار واعر، صرعتيه. علاش؟ دابا المرة الرابعة كنجي في ايلاند. وديما فيما كنجي كنشوف الناس كيديروا الراسطه هنا، وقلت المرة الرابعة ضروري. برافو عليك، البارح ندير شي لسه قلت معلم والله. اول الا مرة ندير هاد صرعتيها. اللوك هذا. جا واعر، جاك واعر، بالصحة والراحة. دخلوا قولوا لي كيفاش جا. دابا واقفين هنايا كنتسناو غير l'équipe كاملين يتجمعوا باش غادي نمشيو نركبوا بحال هادوك les bateaux. هما l'équipe كاملين. دابا واقفين هنايا كنتسناو غير l'équipe كاملين يتجمعوا باش غادي نمشيو نركبوا بحال هادوك les bateaux. هما l'équipe كاملين. ها هو اسعد غادي ينقز، يلا ورينا. الحدود الحدود، شد عندك البانال فيه السلام بار. يلا، عندك الزلق، يلا تفرجوا تفرجوا اسعد. فيديو فيديو. يلا سي سي. شوف، 5 المليون، 5 المليون ساعة. شوفوا بزاف ديال الحوت، الزوير كيعطيهم اوريو. انا واحد اوريو. OK. اوريو ديال أوريو كبير. ديال الشكلاط ابيض يهبط عندك. واو، ولكن سرعتيها ب les tresses اللي درتي والله. شوفوا شوفوا شوفوا، واو. دابا غتهبطوا، غيعطيكم ديك الكاميرا باش تبانوا حدا الحوت. OK، d'accord. اللي بغى يدير شي لقيطه بحال هكا. دابا حنايا جالسين وسط هاد البلاصة هادي ولا هاد الجزيره، l'équipe كل واحد كيعوم هكا حدا الحوت، اجواء رائعين بزاف بزاف بزاف. انا قالوا لي دخلي نعطيوك ال gilet، mais ما بغيتش، مازال بغيت نكاردي اللبسه باش ما نفسكاش. المهم اجواء زوينين بزاف، الحياة سعيده. هنا كتحسوا باللي ما كاينش المشاكل كما قلت لكم، واخا كيكون عندك المشاكل كتنسايهم، واخا كتبغي تفكريهم ما كيجيوش، كيمشيو. شوفوا لهاد الجبل، واخا يكون عندك مشاكل قد هاد الجبل هذا ما كتبقايش عاقلة عليهم. في تايلاند، زهير، اللي بغى يعيش بحال هاد ال voyage هذا كيفاش يدير؟ 7/7 ان شاء الله، حطينا la date اليوم، 7 في شهر 7، 7 juillet ان شاء الله. Alors اللي بغى يعيش بحال هادشي اللي كنعيشو هذا، هاد ال voyage هذا، 7 في شهر 7 ان شاء الله. مرحبا بك. غنخليو لكم ال lien كيديكم directement numéro د الواتساب، ريزيرفيو البلاصة ديالكم. الناس اللي من المغرب وخارج المغرب، فين ما كنت تقدر تكون معنا ان شاء الله. شوف، ما غادي غنحاول ما غيكونش groupe كبير، البلايص غيكونوا محدودين. مرحبا بكم. انا كنشوف les messages ديالكم، ما كرهتش كلشي، كاع الناس اللي كيتبعوا يكونوا، ولكن راكم عارفين الجهد ديالنا كنديروا، كنجمعوا groupe. وخاصكم تعرفوا باللي الناس اللي كاينين في هذا ال voyage هذا كلشي كيريزيرفي شهر 7. إن شاء الله. Du coup البلايص غيكونوا محدودين. دخلوا دابا لهاد ال lien اللي مخلين لكم وريزيرفيو البلاصة ديالكم، ال voyage غيكون واعر. الف مرحبا باي واحد. الله يكبر بك. مرحبا بكم، وانت غتكوني معنا. ان شاء الله، حتى انا حاضره معكم ان شاء الله نهار 7 في شهر.